لاحظ بهاي الحلقة لما يردون يكسرون المزارية وتجي همومهم. انور، دير هاي الحلقة، احنا شايفيها، طلع لنا سبونج بوب ما دام الساعة ب3. ما عليك انت، انا وجهت التلفزيون واريد ابغى على هاي الحلقة، احب اشوفها. جيب الريمون احسن لك، لا تجي امك. والله ما اعطيك اياه، انا وجهت التلفزيون وانا طلعت هاي الحلقة، لا تريد روح للصالة. يما تعاي، انور وكيان تحركوا على ريمون التلفزيون. جيب الحلوية، تعاي حبابي. هاي على من تتعاركون انتم؟ على مود التلفزيون قاعدين تباوعوا لها الحلقة 1000 مرة شايفينها. قوموا اقروا، وراكم امتحانات، قوموا يلا. من هاي العلوية؟ من هي هاي اللي اجيبها وياي دور العلوية؟ يما ايش بيك هاي الصندوق هذا؟ يما يما، فتح الموبايل. شلكم بالموبايلات؟ امشوا اقروا بالكتب، عوفوا الموبايلات واللعب. يما فتحي الموبايل خل اقرا. ما عندي انجليزي، اريد اقرا بالموبايل الانجليزي. وانا اريد اقرا رياضيات. لك حمودي، برا الشجرة راح يطيحني، دير بالك لا يطيحك. جاي تلعب بوبجي؟ مو قلت اريد اقرا؟ وين القرايه صارت؟ ها يما، ترى انا قريت وخلصت وجاي العب. ها قريت وكملت، خوش. هسه اجيك وارد اشوف انا شلون القرايه هاي. زين انت من كملت ليش ما رديت الموبايل؟ تانيني هسه جايتك، خل اروح اشوف انا كيان ايش جاي يسوي. هذا الفيديو اللي قلت الانور عليه، خلني اراوه اياه. ها استاذ كيان، جاي تباوع فيديوهات وطابعات تيك توك. ها وين القرايه؟ قلت اريد اقرا واريد اقرا انجليزي وما عندي كتاب. كملت قرايه وجاي اتنوع فيديوهات. ذب الموبايل وقوم كيان، تعال انوار تعال. يعني صديق كذب، انتم ما تقرون، واحد يلعب لي ببجي وواحد قاعد لعب تيك توك. انا اعلمكم، خلي يجي ابوكم وشوف ايش راح يسوي بكم. اذا ما قل له يا اكرم اخذ الموبايلات من عندهم وارد اشوف شنو تعليتكم. لولي جيب العلوية وتعال بسرعة، ذولا ما يفيد وياهم الكلام. يما ابو نظام العلوية بميزة، خافوا الاسبان حتى يدقهم بيها. جبت لك نعالين ابو الاصبع حتى كل واحد له نعال، خافي شلتان. وانت طباب خير؟ انور الكسور ضربني. جت هم اخوتك الكبار شلون تضربهم بالنعال؟ ايه تضحكوا كيف هم ضربوني. يما هاي طلعت النتائج مال الصف السادس. ايه شوف لي انور ناجح راسي، شوف لي العلامات مالاته بالله. ندور اسمه، هذه يا اسمه راسب. طلع راسب لو كمال؟ راسب بيهن كلهن. اي اكيد يرسب، كل ما اقول له اقرا يقول طيني الموبايل اريد اقرا بيه، وما عنده كتب، من يعطي الموبايل يلعب لي بوبجي. قل له عدد الاسلحه يعدد لك اياها كلهن بالسرة، بس اسأله هسه سؤال لو بالاسلاميه ما يدبرها. لولي تعال باكر يوزعوا لك النتائج مالاتك، باكر نروح وشوفهن. يلا بابا خلنا نروح نستلم النتائج. لولي شو تريد هدية إذا نجحت؟ بابا هاي بس إذا نجحت. لولي خلينا نروح نستلم النتيجة. نجحنا ولي يحب خليه ينجح ويانا. ها لولي نجحت، يلا بعد روحي يمي فديت ابني شاطر فدوة. وين كيون؟ اجوا ربعه وقالوا له جاي يوزعون بالنتائج وراح يستلم النتيجة ويرجع. يما اجا كيان، اجا كيان وبدا كتب، اجا كيان. هلا بكيان، هلا هلا يما، شنو هاي الكتب يما؟ لا يما هذن الكتب طلعت لنا كمال ب2. اي قرت عينك يما، لو تيك توك شي حفظته، قرت عينك ب2. لولي لولي تعال شوف ايش جبت لك. ابوي جاب لي باسكين، انا نجحت. زين انا نجحت وانتم خسرتوا، حتى ما يجيب لكم هدية وتخلص فلوس. تعبنا واجتهدنا وعلى القمة صعدنا.